الناس الزوينين. اليوم جبت لكم واحد l'appartement اللي ال métrage ديالها 69 mètres carrés، فيها ثلاث بيوت، جوج حمامات، صالون، كوزينه وبالكون كبير. كتواجد منطقة سيدي رحال الشاطئ. هاد l'appartement الثمن ديالها 49 مليون قابله للنقاش. على بركة الله، غنبداو من l'entrée ديال l'appartement اللي هو هذا هو l'entrée ديال الشقه. على l'entrée كاين تبارك الله واحد الصالون اللي كبير، صالون جا متيسع كبير، بعيد على البحر تقريبا 10 دقائق على رجليك. الشقة دار فيها مولاها تخفيض حيت بقات عنده بوحده في l'étage، ثلاث بيوت، جوج حمامات، صالون، كوزينه وبالكون، الثمن ديال 49 مليون قابله للنقاش. الصالون تبارك الله كبير تيسع، جا على l'entrée ديال الشقه. هو الصالون، نرجعو l'entrée، كاينه la salle de bain، الحمام الرئيسي اللي هو هذا، تيسع حتى هو. l'appartement كل حاجة شاده بلاصتها كما كتشوفوا معايا. 69 مترو والثمن 49 مليون قابله للنقاش. بعيد على البحر ب10 دقائق على رجليك، عندك l'accès للبحر. خرجوا من la salle de bain، غادي نمشيو la première chambre ديال الوليدات اللي هي هادي. هادي la première chambre، appartement مشمشه النهار كامل، عندك شمس الصباح من الصالون، الكوزينة و la chambre parentale، وشمس عشية من les deux chambres اللي كاينين. chambre ديال الوليدات هادي عندها الشمس ديال العشيه، و la chambre الثانية عندها الشمس ديال الصباح. كاينه la deuxième chambre ديال الوليدات اللي فيها البلاكار ديالها، deux placards، ثلاث بيوت نعاس، بالكون كبير و deux salles de bain. الثمن كما قلت لكم 49 مليون قابله للنقاش، ثمن اللي ما تلقاش منطقة سيدي رحال الشاطئ، ثمن مناسب، ثلاث البيوت ناس و49 مليون قابلة للنقاش. خرجوا من la deuxième chambre، غادي نمشيو la chambre parentale اللي جات فيها la salle de bain ديالها و بلاكار. دي la salle de bain parentale، ثمن مناسب كما قلت لكم. salle de bain parentale هي هادي. خرجوا من la salle de bain parentale، غادي نمشيو la chambre parentale هي هادي. chambre راه كبيرة كما تشوفوا معايا، كتبعيد على البحر تقريبا كما قلت لكم 10 دقائق على رجليك، بعيد على كازا ب 40 دقيقة بالسياره. هادي la chambre parentale كما قلت لكم. نخرجوا من la chambre parentale، غادي نمشيو la cuisine او البالكون ديالها. نخرجوا هنا la cuisine équipée، كاين البالكون تبارك الله كبير كما قلت لكم، عندك l'accès للبحر اللي هو هذا، l'accès direct للبحر. هنا البالكون ممرح كبير تيسع، كاينه بلاصة chauffe-eau. الناس الزوينين، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الشقه. ما تبخلوش علينا ب like، abonner الى عجبتكم l'appartement. اتصلوا بينا نعطيكم جميع المعلومات على هاد الشقه. شكرا على المشاهدة ومرحبا بكم عندنا منطقة سدرحال الشاطئ.